حكاية داخلك، ومن بعد زفرة من صداها الدمع سال، قالت تراني موت موت اشتقت لك، ساعة بدونك موحشة هو أكبر مثال، شف حيلة العاشق لي من حن لك. سلامتك. على كرسي الحيرة جلست ونهض فكري من الواقع الحالي وحاله مع فراده، أنا مدري الأعذار ما عصرت عذري أو أني قديم العهد يا حضرة السادة، صحيح العمر توه وعقلي سبق عمري، عرفت العقل رشاش والحكمة زنادة، ولا لي بأمر الغير واحفظ أنا قدري، أطبوع البشر ما هي على النصح معتادة، وطبعي يقول الحق وإن ما عجب عصري، حالات الحكي بالصدق مرتقزها وتادة، شطر خاطري موضوع فيه اكتمل شطري، فلا بارك الله بيت ما فادت بعادة، غدا البعض في ذا الوقت بالأجنبي هذري، لقيت أغلب أفكاره مع الغرب من قادة، تباها بما كتسبه جه العزة الفطري، تجاهل لغات قرآنه لهجة أجداد، تعود على وصف العرب نهجهم مزري، تصور مع الأيام عادات أحفاد، وأنا ماني معقد أيام كول في أمري، أصبحكم ببنجور جوتم بزيادة، على حبي أرحب بباموس في جهري، وردد أنا مسي وعقب طول مرقادة، ثقافتك لك مطلب من أزمان من بدري، وش اسمه من أنك تأخذ العلم لك عادة، ولكن تجنب يجرفك وهمك المغري، بأن العروبة درس لاحتجت ارتادة، ترى العز بحروف العرب كان ما تدري، تذل اللقه وذا الجيل ينعصص نادة. سلامتك. ألا يا نسيم الليل وش حيلات المشحون يجاذب هبوبك والقصايد يغنيها وحدا على مبدان يجرى اللحم بالهون يدور مع السجاه طرقا يلاحيها لي على الدفا القمر طرى لحسين اللون ولا عاد في نفسه حلو من تسليها يبي وصل من خده كما الجوهر المكنون عيونه بعد فرقاه هلت مجاريها يطول المدى والوقت معالج المطعون جروح الهوى غصبا على العين تبكيها هموم الزمان تهون والمعضلات تهون لكن ليلة الفرقة كثيرة طواريها ألا يم سالم جري معلونين الحون على قلب من عينه ألا يم سالم جري معلونين الحون على قلب من عينه لضى الدمع يكويها يجنب عن وجيه المخاليق لا يوحون يبي درب خله والمسافات يطويها يلومونه السالين ويقول ما تدرون عسى لايمي داره بل الوقت يلفيها وعسى ماطر الوسمي على ديرة المزيون يحول رشاشه
لين تنبت مفاليها. سلامتكم. يقول يا راعي العين الكحيلة لا تلحقني ملام، ما خطيت يوم اني نسيتك بعد شي تذكره، قلب لقى منك الخيانة لا تلومه كان شام، هذا جزاء من هو يحبك طعنتين بظهره، الأولى يومك تركته في غياهيب الظلام، يومه دعاك ولا لقاك وصافي الدمع انثره، والثانية طعن الخيانة بالقفا دون احترام، جرحين وانطال الزمن ما عاد فيهم معذرة، والثانية طعن الخيانة بالقفا دون احترام، جرحين وانطال الزمن ما عاد فيهم معذرة، كسرت غصن الحب بيدك واصبح بفعلك حطام، وطاحت معاها وراق حبك في التراب مبعثرة، يا صاحبي لا تتصل ما ينفعك حلو الكلام، قدني سمحت من الهوى والحب ما فيها ثمرة، جروح قلبي مدمية ما تنتظر منك اهتمام، علاجها فرقة جنابك ليه قلبي تكسره، أسهرتني ليل طويل فيه خلق الله نيام، كني يتيم الفقد ابوها بطاب وسط المقبرة، اشكي جروح بالحشا ما جات من حد الحسام، ما جاب هلا واحد مباع الفواد ودمره، خلاص روح وابتعد معادلك عندي مقام، بيع الذي لجله تخون وشوف غيره واشتره، غلاك قفى واتبعه من فوق جنحانا الحمام، ما نيبقى يلك تعال العفو عند المقدرة، سلام يا جرح الليالى الماضية مني سلام، العين متعبها السهر والقلب ربي يجبره. سلامتكم. أنا اخترت لكم ثلاث رسائل، واحدة للسمو والثانية للعلو والثالثة للحلو، طبعا الحلو طبعا أنا أقصد يونس، يعني أقول شون خلنا نعطيهم الرسالة الأولى، أقول ما كل قيمة تدف الشمس همالة، ولا كل مطرة تجيب السيل يتحدر، الشعر ما هو الشعر لو كل من قاله، الشعر بالحس والإبداع يتقدر، والشاعر العذب لو ما تطرب جزاله يطربك بإحساسه المرهف وتتخدر، ونقطع البحر من جاله ليا جاله، أغوص في لبته واستخرج الندر، أغيب واترك عدوي يرمي حباله، مع أني أدري إذا عودت يتكدر، أنا مثل برشلونة بس وأحواله رغم الإصابات والتحكيم يتصدر. الثانية، أنا مثل برشلونة، أنا مثل برشلونة بس وأحواله رغم الإصابات والتحكيم يتصدر. الثانية أقول حي الرفاع وحي من سماها، ويا حي من هي بالهوى مرباعه، وسبحان من هو بالحسن سواها، وجلت جلالة قدرته وبداعه، ضي الفجر يشرق من محياها، ويلقي عليها بالمقيب إشعاعه، وقت المساء كن السحر يغشاها، والصبح يفرد في ثراها شراعه، ما الله على باقي المدن علاها إلا لأنها للفخر مطلعه، لب الرفاع ومن سكن برجاها من قلعة الفاتح لبرج الساعة، ما الله على باقي المدن علاها إلا لأنها للسمو مطلعه، لب الرفاع ومن سكن برجاها من قلعة الفاتح لبرج الساعة، ولبى حبيب بيتهم بقصاها، ولبى مزايا طلعته وطباعه. سلامتكم. الثالثة أقول طرقة على سلوم العرب ممشاها، عن كل عثرات الزمن مرفوعة، يزينها والله وزين حكاها، ما كنها إلا للسنع موسوعة، لسولفت ذاب الحكي بشفاها، واللي أسكتت نظراتها مسموعة، دربة ومطنوخة على مرباها، متفردة متمردة دلوعة، تطقى أنوثتها على ممشاها، من خف ممشاها تقل مفزوعة، دربه ومطنوخه على مرباها، متفرده متمرده دلوعه، تتقى انوثتها على ممشاها، من خف ممشاها تقل مفزوعه، العود يتمايل بقصر اخطاها، كنا خسرها خارج عن طوعه، وسبحان ولا بس خلاص كملنا.
نرحب الإعلامي والشاعر الكبير جدا محمد آل مبارك. مرحبا، لو انك جاي متاخر. انا الكرسي اليوم ما ادري ايش فيه، زعلان علي، يرجع ورا. شفت يونس يصفق على الاخيره يوم قال محسن الاخيره لك، ثلاثتهن لك. بشهر اذار جميله، بشهر ايار جميله جمله الاعذار، لو ان اعذارها ما هي مقبوله كل خلاص انا اتقبل الاعذار، وانا اخلق لك الاعذار واكمل باقي المشوار بصوره منك مرسوله بشهر ايار. كثير حروف في عيني، كثير اللي معك ما بان، تعالي عندي قريني، انا ما اقدر على الكتمان، وانا يجمل عناويني لقيتك امام الاوطان، وانا يجزل دواويني كتبتك بتجل القيفان، فاذا جيتي تناديني البي لك وانا والهان، واذا جيتي واذا كنتي تحبيني فانا راشد بن سليمان. بنتقابل، ما عليك زود، نتقابل، مصير الوقت يجمعنا سوا ونسولف براحه بلا اعذار، يا بنت الصبح يا اجمل من هداني فرح واجمل من عطاني جرح، انا اعشق شهر ايار يا اجمل مرسل بايار، ولو بعدك تقول اعذار انا اتقبل الاعذار وانا اخلق لك الاعذار. انا ذاك الفقير اللي تعرفينه، طموحاتي بعيدة عن تلاويني، بيضحك للبشر لو دمعه بعينه عشا يلقى من الضحكة أجر فيني، أنا اللي ما لقى رضوته بيدينه ولا حتى لقيت اللي راضيني، أنا راشد قبل بالشعر تقرينه، هبي من دون هذا الشعر تقريني، بدون الشاعر وجملة دواوينه، تحبين الشعر ولا تحبيني؟ استيقظي لم تعد للكون أمنية من دون إشراقة من وجهك الباهي، يا من ملكت جمال الكون قاطبة من موطئيك وحتى طرفك الشاهي، عيناك سحر أبا شعري يفسرها، عيناك سحر أبا شعري يفسرها، إذا حضرتي أظلت كلمتي فاهي، بس اعذروني بوصفها بلا فصحى للحسد، بل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عيناك سحر أبا شعري يفسرها، إذا حضرتي أظلت كلمتي فاهي، بس اعذروني أبوصفها بلا فصحى للبدر بالحسن ما كنه اللهي، بنت الدلع والحلا والزين والرقة تمرني العاقل وتتركني الفاهي، ولن النظر في عجائب قدرة الخالق عباده الكل من هو ضايع وساهي، أنا أخذ الأجر مع لد النظر يمها، لن أتعجب قدرة خلقة إلهي، معشوقتي حسنها محصور بس فيها ما يخضع إلا تحت سلطاني وجاهي، النخبوية خلقها الله للنخبة وأنا النخب كلها في كفي الراهي، يا فتنة الخلق قومي غضي العالم بتباهى بشعري وانتي تباهي. نرحب بأخواننا الإعلاميين اللي وصلوا معاهم، أخوي الشاعر محمد المبارك، أخوي ناصر العمري، وبعاد البسام، وين معاذ؟ معاذ الشاوجي. والشاعر فيصل المريسي، واخونا المنشد عصام. يقول، اقول ولا ما اقول؟ سافر وأسفر في غيابه مغامر، يسرد ملامح رحلته للمواني، البعد في صدر المولع خناجر، ينزف على شط المفارق أماني، أهداه بحر الذكريات التذاكر، يحجز على شط الرجا جرح ثاني، بين الأماني والرجا شوق ثاير، مركب حنين اهتز وسط المحاني، اشتد بي ريح الفراق المعاصر، بحضان حب الجاهلية رماني، في ساحل الفكر كسبت الجواهر، أرسل وداد من فريد المعاني، برض الفصيح وانتباط الخواطر، أتعبت من قطف الجزيل لساني، طوعت حرفي كي يثير المشاعر، فالشعر شعري والزمان زماني، يا من سكنت القلب من طيب خاطر، يجتاح عشق السابقين كياني، حل الظلام في كتابات شاعر،
أوقد منار الوصل وسط بياني يكفي غيابا قد أصاب المحاجر فعشقا سرى بعماق قيس سراني غدا تراها سيرتي بالمناشر مجنون عصري في غرام فلاني. سلامتك. هذه القصيدة أهداء لأخونا معاذ، أمس كان وياي وحلفني لا أقولها، ونختم فيها إن شاء الله. يقول في حين غفلة ترتدي والله إن محلفني بنت. في حين غفلة ترتميني مصايب تغزو على فرحي وتاخذ ولايا حزني وأنا صارت علاقة نسايب صهر على غمه تلمه حنايا ما هو بكيفي يوم صرنا قرايب مجبور في قربه تجاهل رضايا مشكور من فجر حياتي نوايب مشكور غرو زاد فيني شقايا معذور فوق المعذرة جيت جايب باقد زهر تقدير كشف الخفايا أحييت خافق عاش يعشق سرايب نورت فكرا فوق عينه غشايا شفت المحبة سوق فيه العجايب خاسر هنا وهناك ظافر هدايا عاشق أبيع الروح ما لا حسايب همي رضا معشوق ما لا نهاية يا هي حبيتك طفل صار شايب جيتك حبو اليوم بدي عصايا أطفي جروحك تجرحيني لهايب أمسح دموعك تفرحينا بكايا أرحم على قلبي طعون الجنايب طانات حبيب دوم ساكن حشايا تدري مكانك داخلي وش يا خايب انتي بشر شيطان لابس عبايا تاجر وشاطر في فنون النهاية تاجر يمارس هالمحبة هوايا. سلامتكم وشكرا للجمهور بصراحة ما شاء الله عليكم الله يحفظكم. وإني سعيد جدا اليوم بوجودي وسط إخواني الشعراء ولا أنت على الحضور بيض الله ويحكم ويه جامعة العلوم التطبيقية. يومها ختام قبل الختام رحب بتميم وانت من الأوائل على ما قل صايل ما تلحق إلا تالي انت والربع اللي حضروا متأخر. يوم منها في النهاية بنشاوركم مش تبون تبون غزل تبون يحبكم للغزل. يقول لا هنت يا غرون خذاني من الغير لا هنت يا غرون خذاني من الغير فيها الوصوف النادرات الفريدة مرباه في صدر ضلوعه مداوير يدفيه عن برد الليالة الشديدة في شفها سوق القدم دون تفكير واسقيه من نبع الفواد ووريده قلبي معه ما ذاق هم وتعزير يامر وينهى فيه بلي يريده يا زين شوفه لا قرب مني عصير ما كنا هلا قاضب الروح بيده اليام شاكنهم غصوبا على السير اليام شاكنهم غصوبا على السير يخلف هقاوي من طموحها بعيده ما يلبس الا ماركات المشاهير ما يلبس الا ماركات المشاهير ومن الظبي ياخذ تواصيفه جيده له عين حر ما قنوها الصقاقير ولا سامه اللي ما يحسب رصيده كان مقدم الشفه على واهج الكير جمر حمر ذابت عليها الحديده كان مقدم الشفه على واهج الكير جمر حمر ذابت عليها الحديده لهريق نحلى من حليب المغاتير او من زلال الشوب شهد يزيده ضامر خصر عوده ما يحتاج تضمير خصر السبوق الذايره
والعنيدة من تحت هردوف تعجزت تعابير في وصفها من تحت هردوف تعجزت تعابير في وصفها حار القصيدة ونشيدة أبو نهود انقطعنا لزارير ضاقت به ثيابه لونها جديدة من زود حبه معرفوه الجماهير راع الوصوف النادرات الفريدة الله يرزقني عن الذنب تكفير وأعيش في ظل الحياة الرغيدة سلامتكم. يقول تركد ها خرأتين يقول تركد علي بالهون يمدور الزلة تركد علي بالهون يمدور الزلة ترى الرجل لا بده يجي منه نقصاني رفيق ما هو يدمح خطى صاحبه خله لا تذخره في الشدة ولا تاصله عاني وانا معك يا قرمن على الدين والملة فعولي تعينها قبل ينطق لساني وانا معك يا قرمن على الدين والملة فعولي تعينها قبل ينطق لساني ولا تلتفت في هرج من قوله يذله ترفع ولا تذخر مع القوم شيطاني انا لك مثل سيف على المعتدي سله يجمل نهار الكون ويضد فرساني كفوك الطيب انا لك مثل سيف على المعتدي سله يجمل نهار الكون ويضد فرساني انا اللي صدوف الوقت ما تقدر تذله صواديف بقعه عادها مرخه بطاني تجنب ضعيف الهرج ويموت في غله ولا تستمع له لين تكسيها الاكفاني ترى ما يفيد الرجل لا ضاع حق الله سوى صاحب عمره لجل صاحبه فاني عروق المراجل بين الاصحاب مبتله لو يشح ماها ما شكت قله لمزاني لو ان النشامه اصبحت فز من قله فلا بد تلقى لك كريما ومزباني ربينا على المعروف والطيب ربع له عساني فدا عود على الطيب رباني ربينا على الفزعات والنار والدله ربينا نرد القوم لاثار دخاني وانا صاحبي وانا صف قصر ربينا على الفزعات والنار والدله ربينا نرد القوم لاثار دخاني وانا صاحبي لا من ثقل حملها شله ما دام راسي صلف ما تشكي يمتاني علي الحرام ان يبطي الوقت ما عله ليا من بدل لازم اعده من اخواني وعلى الهون يا رجل يدور علي زله انا شاعر لساني لاجل موقف حصاني سلامتكم. والله لا يهينكم على الحضور والساعه المباركه اللي اجتمعنا بكم في هالليله واشكر كل من حضر وكل من تعنى واللي ما حضر ان شاء الله انه معذور وعشان نتجملنا منكم. تحيه لشعرائنا لاحيائهم هذه الامسيه ونشكرهم لتلبيه هذه الدعوه. أما الآن فليتفضل سعادة الأستاذ الدكتور غسان عواد رئيس الجامعة لتقديم الدروع التذكارية لشعرائنا. فلنبدأ مع الشاعر الدكتور محمد المضحي. الشاعر محسن الحمري الشاعر المحامي راشد الديحاني وأخيرا مع شاعر جامعة العلوم التطبيقية بنسختها الثالثة الشاعر عبد الله الزعبي.
شكرا سعادة الرئيس. أما الآن نأخذكم مع الطرب. مع الفنان إبراهيم الناجم وفرقته الموسيقية ليقدموا لنا هذه الفقرة الغنائية، فليتفضلوا. Again, my God.